السلام عليكم الأخوت الإخوان الأصدقاء الأحباب. مرحبا بكم في كانتي بروميير كانتي غيمشي غدا إن شاء الله مع الواحدة تقريبا في لافال بري دو لا كوت دارجون. غادي أماتور تيمشيو فيه لي زاماتور. هاد الكورسة غيمشيو فيها لي زاماتور. غنهضروا على بعض الدريفر اللي تيكونوا باينين معروفين، وغنهضروا على الخيول ديالنا، ونهضروا على القاعده ديالهم باش كيلعبوا، ونتمنوا كل خير. الديبار غادي مع الواحده. كورس جي تخوت 6000 اورو، 2850 فيها الريكيل 8 بروميير بوطو و 8 دوزيام بوطو. المهم الخوت، قبل ما نبداو الخوت غنمشيو للبلي رابيد اللي كيلعب لي بلي رابيد، حيت غالبا يقدروا يضربوا فيهم، وحنا غادي لي بلي رابيد في الباركور الخوت هما هادو. قيدوا هادو 15 10 12 16 7 11 هادو لي بلي رابيد في التيران، هادو في الباركور 15 10 12 16 7 11. غالبا يقدروا يجيبوا بهم ويتزاد معهم شي عاود 6 كاتريام في التيران 2900 في الرونداج كاتريام. راكب عليه هاد مورين، وفيما كيركب عليه هاد مورين راه كيتحارب بيه، كيجيبو تيدخلو. كما كتشوفوا الخوت، القاعده ديالهم تيجيو 3 ديال الخيول في الدوزيام بوطو، 3 ديال الخيول في الدوزيام بوطو اللي مروندين، يعني اللي زيد لهم 25 متر كيجيو 3. حنا غنقلبوا على هاد 3 2900 2775 2900 2900. غنمشيو للباسي الخوت. هذا هو الباسي، جات فيه 10 9 11 6 4 تنظن 3 ديال الخيول في الدوزيام بوطو، 3 وكيجيو 2 الخيول في البروميير بوطو. لهذا غادي نحاولوا نجبدوا 3 ديال الخيول في الدوزيام بوطو. تقريبا كاينين 6 ديال الخيول في الدوزيام بوطو. غنحاولوا نشوفوا كيفاش نلعبوا معاهم ونديوهم عند البروميير بوطو. منطقيا وعقلانيا غنهضروا نخدموها بشويه علينا. المهم الخوت ما تنساوش هاد بلي رابيد، اتونسيون هاد لي بلي رابيد. تيران صابل، اتونسيون. Dernier succès sur le parcours 10 14 15 16 10 14 15 16. هاد 4 الخيول فايت رابحين في التيران، ولكن ال 14 ما دخلش في البلي رابيد، هاد العود في البلي رابيد. تنظن هو الفافوري ديال الكورسه. مي فيت اتونسيون الخوت، هادو سجلوا لي بلي رابيد في الباركور والديرنيير سوكسي في الباركور، يعني نفسهم، فقط هنا ناقصهم ال14. المهم ما عليناش، غادي نمشيو للدوزيام بوطو. خدا ليا الوقت كبير. كاينين واحد 6 ديال الخيول الخوت غيجيو منهم 3. 6 ديال الخيول في الدوزيام بوطو غيجيو منهم 3، وجوج ديال الخيول في البروميير بوطو. 10 الشامان دو جاك تا هو كاين في البلي رابيد، وال11 تنظن تا هو كاين في البلي رابيد. ال11 غادي نمشيو لعند 13 كونسيرتو ستار. علاش خديت هاد 13 الخوت؟ هاد 13 راكب عليه ديفار. هاد ديفاغي خطر،
يكون عنده عود فيه الضو، راه كيتقاتل بيه في لاريفي، كيتقاتل بيه. المهم اخوتي، 10 و11 و13 و14 و15 و16، الا كان بروميير بوطو غيضربو بال10 وبال11 وبال13 و14 و15 و16 تنضم، الا كان بروميير بوطو ضعيف. المهم العود ديال لاباز في هاد لي كرون نيميرو هو الكيس دو غانيك فوتو. الدرو، لونترينور هو الدرو، والمالك ديال العود هو الدرو. الكنز تنظن هو لاباز، ربما يجيب معاه الكاطورز، تا الكاطورز تا هو راه عود في المستوى. الا درنا كنز كاطورز هي لاباز، يبقى لنا عود واحد فافوري، عود واحد في الدوزيام بوطو، 16 ولا 13 ولا 11 ولا 10، 16 ولا 11 ولا 14 ولا 10. يعني الا درنا 15 14 في لاباز صافي غتسهل القضيه. الا كانت غتجي 15 14 تبان ليا لوجيك، 15 14 لوجيك، غنزيدو معاها 16، يعني غتقام القضيه رخيصه. 15 14 16 15 14 13 15 14 11 15 14 10. وغادي نمشيو عند البروميير بوطو. البروميير بوطو فيه من 4 حتى ل 8، ولكن غادي نحيدو عود باش نقصو شويه، تنظن هو رقم 8. اللي عنده الامكانيات غيزيد الويت، غادي يزيد الويت. قلنا احسن جوكر كاين هنايا هو الديفاغي، وكاين تاني جوكر معلم هو الرقم 4 بواغيير، حتى هو ما كيخسرش هاد العود هذا، هاد الجوكر كيتقاتل حتى هو. ومهم الخوت، جينيكوس ما عطياش البرونوستيك ديالها، لهذا غادي اتونسيون من 4، اتونسيون من 5، اتونسيون من 6، اتونسيون من 7. تنظن عند البوستار ركب عليه هاد جون ميشيل فيفون، غانيو 5 دوزيام 4، ممكن. الخمسة فيما كيركب عليه هاد روشر كيجيبو، حيت هو هاد روشر تقريبا الاخ ديال اولا الابن ديالو، ولا حيت هو هاد روشر راه كبير في العمر، يعني عائلة ديال روشر راه ممكن فيما كيمشي عليه هاد روشر كيجيب العود. اتونسيون من الخمسة، اتونسيون. المهم دوزيام بوطو الاخوان، دوزيام بوطو تنظن راه فكينا ليه الشفرة ديالو، دوزيام بوطو. يعني غادي تلعبو، ما كرهتش نخرج غير 6 ديال الارقام، ولكن ما بغيتش نخلي فيها. المهم الخوت 15 اتونسيون من 16، اتونسيون من 16 دخل في البلي رابيد. كنت بغيت نستغنى عليه ولكن ما قدرتش نستغنى على 16. ديفيري ديكات العود تقريبا مديفيري 4 بي، 14 مديفيري 4 بي، 6 مديفيري 4 بي. ما قدرتش نستغنى عليهم، لهذا ما قدرتش نستغنى على السيز. هاد السيز هذا جاي خاسر في خسران، وغادي في لي زاماتور. هو اصلا مشى كان غادي نتبعو هاد العود ديال هاد السيز، حيت هاد السيز لا جا غادي يخلص تقريبا ما محطاش سي صحافة بتاتا. هنا كان مشى في التيران هذا درواتي، كان في الرونداج مشى ليه موغين نو بلاسي ديفيلي ديكات. هنا في لافال في التيران هذا 6000 اورو ديفيلي ديكات، كان في الدوزيام بوطو، وكان دار نافيام.
ولكن هاد الكاتيجوري راه ممشاش معاه، هادي كاتيجوري اخرى، هادي كاتيجوري اخرى. هنا في لومان كان ديما في الرونداج، ديما هاد العود في الرونداج موغين. هنا في كوردومي ديسكاليفي، يعني عود مهرس مسخشخ. هنا دار 8 ديما في كورس جي، ديما الرونداج ديال 50 مترو. إلا لاحظتو الخوت عود مشى في 50 مترو رونداج، صعيب العود في 50 مترو رونداج غادي يجي. كما كتشوفوا 2850 و 2850 و 2875، وهو في 2900، يعني 25 مترو وجا ودار 8 شحال من عود، تقريبا 16 عود وجا دار 8. برافو عليه هاد العود هذا، برافو عليه. 8 راه حقق نتيجة. 50 متر راه ماشي ساهلة تعطيها للعود. المهم حنا غادي نتبعو هاد العود، هي هادي ديال 8. هنا كندار نو بلاسي، ديما هاد العود في الرونداج، ديما هاد العود في الرونداج. نونت هنا كان في الرونداج، كان مشى مع الكنز ومع الناف، ولكن الكنز ولا مديفيري والناف ما مديفيريش. مشاو في الرونداج ب3، خسروا ب3. الكنز ولا كرون فافوري غدا. هنا في كوردومي، في كوردومي كان مديفيري 4 بي، دار 4 في الرونداج. في الرونداج كان راكب عليه بواغي، بواغي معلم، بواغي عنده 4. المهم على كل حال الخوت، حاولت نقص، ولكن الخوت خفت شي. المهم انا غنهضر لكم على القاعده الخوت، وانتوما تعرفوا كيفاش ديروا. المهم 15 باز غتزيدوا معها اما 16 اما 10 اما 11 اما 13. يعني غيخرجوا لكم واحد 3 ديال الخيول. تقريبا غتقام عليكم شويه الناس اللي غادي يلعبوا تقريبا بالفلوس. 15 14 16 وغتلعبوا ب 4 و 5 و 6 و 7 و 15 و 14 المهم ولا طونطيو لا شونس ديالكم، طونطيو لا شونس ديالكم. اولا ديروا واحد لاباز اللي هي زوينه، بحال حنا تتسمى نقمروا. غادي نديرو 15 14 هي لاباز، وغادي نزيدو معاها 2 ديال الخيول في البروميير بوطو، غنزيدو معاها 4 و 5 هي لاباز. 4 5 لا، 4 في باز و 5 في باز. 4 في الباز و 5 في الباز، يعني 15 14 4 و 15 14 5 كرون اوتسايدر. لا، إلا قللنا من الخيول غادي نطيحوه. غالبا إلا جا الكنز ديال الدرو يقدر الرقم 7 ما يجيش، يقدر تقريبا درو عائلة ديال الدرو يقدر ما يجيش. حاولت المهم الخوت، انا غادي نخلي لكم في التعليق، في اول تعليق غادي نخلي لكم اللي بغى ياخد من اللعب ديالي غادي نحطو. وتقريبا هذا غيكون فيه الفلوس، حيت شاك في هاد الخيول بزاف، شاك فيها. 10 الشامين دي جاكي خيول ديال ليموان زوينة. 11 تا هو ديفيري راكب عليه كامبين. 13 دي فاغي.
داكويري، الكاتورز، الكانز، دوغانيك، فوتو، كريدو بلو. جاني داكشي كي بزاف الخوت، ما بغيت ننقص، ولكن انا غادي نحاول نحط لكم في اول تعليق كيفاش تلعبوا بالكورسة، وهادشي اللي كاين الخوت. وتحياتي لكم، والمهم اخر كومونتير، في اول كومونتير غتلقاو اللعب الزوين.